attention. We wish you a pleasant flight with Air Arabia. نشكر لك حسن الانتباه ونتمنى لك رحلة ممتعة مع العربية للطيران. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين، وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى، ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Hello and welcome on board. Cabin crew, check your receipts for takeoff.
تقدر سلامة الله وحمد نساتي سيدتي وسادتي الأرضية مطار مراكش المنار الدولي، حيث التوقيت محلي الساعة 9 صباحا. درجة الحرارة الخارجية تسجل 8 درجات مئوية. أجل سلامتكم وراحتكم، المرجو منكم البقاء جالسين في مقاعدكم إلى حين تقوم تملي الطائرة وانتفاء إشارة رد أحزمة المقاعد. قبل مغادرة الطائرة تأكدوا من أخذ جميع أمتعتكم الشخصية الموجودة في جنب المقاعد التي أمامكم أو في الخزائن العلوية، مع الحذر وذلك تفادي لسقوط الأمتعة عليكم وعلى المسافرين الآخرين. على المسافرين العابرين مطار مراكش الدولي والموصلين إلى رحلتهم إلى وجهات أخرى توجه إلى محطة العبور للحصول على بطاقة صعود جديدة. أما المسافرين الذين لديهم بطاقة الصعود للوجهة النهائية البقاء جالسين في مقاعدهم. نود أن نخبركم على مدة الانتظار ستكون حوالي 40 دقيقة، ونذكركم أن التدخين خلال هذه الفترة ممنوع منعا باتا. وشكرا. نيابة عن الطيران قائد الطائرة السيدة ليلى شبوب، نشكركم على اختياركم السفر معنا وتقديم جميع رحلاتنا المقبلة. نتمنى طيب الإقامة في مدينة